الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة وفصات. أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. خاوتي عندنا غدوة عرض جديد، اللي حاب يشترك معنا يفتح معنا panel مرحبا به، اللي حاب يشترك معنا ويفتح معنا panel مرحبا به. راه عندنا غدوة عرض جديد وراه عندنا تخفيضات في الأسعار إن شاء الله، اللي حاب يبدا معنا مرحبا به. عندنا كل السيرفرات متوفرة وكل انواع IPTV متوفرة. فيما يخص السيرفرات VIP راه متوفر عندنا 3 اشهر، ومرات راه ينفذ الكمية، تدخل ال panel ما تلقاش الكمية، ما تلقاش ال VIP، ولكن بعض الوقت يعاود يرجع، يعاود يدخل يدخلوا الاكواد الخاصين بال VIP لان الطلب عليه راه بزاف. وفيما يخص اصحاب التجزئة راه عندنا عرض لاشتراكات ال VIP، عرض لاشتراكات ال VIP بأسعار في متناول، أسعار منافسة. مرحبا بكم خاوتي، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. واللي عجبه الفيديو وضع لنا j'aime، وما تنسوناش من ال partage باش تعم الفائدة. خاوتي مرحبا بكم، وإلى الملتقى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.